سالي كي دايرين لاباس عليكم صافا جيسبر تكونوا كاملين بخير وانتما كتفرجوا في هذا الفيديو. اون سو روتروف بور اون نوفيل فيديو. سمحوا لي بعدا على هذا الفيديو هذا حيت شحال هادي كان خصني نديرو، ولكن كل نهار كانت كتجيني شي حاجه اللي ما كتخلينيش نديرو. اليوم كنت باغا ندير الروتين ديالي ولا نقول علاش ما نصور لكمش لا فيديو، حيت بزاف ديال البنات كيطلبوها مني في لي كومونتير في لي فيديو ولا في انستغرام. اشنو كدير باش شعرك؟ بارطاجي معنا الروتين ديال شعرك. وراكم عارفين الروتين ديال الشعر والروتين ديال البشره ولا ديال الوجه هما من اكثر الروتينات اللي ما كايناش شي بنت ما كتبغيش زعما ديرهم. داكشي علاش اليوم غنشارك معكم الروتين ديالي اللي كندير شعري انا زعما قبل ما ندوش من ا حتى لزد. غادي نوريكم الروتين اللي كندير شعري باش كيولي بحال مصايبه وكيفاش حتى كنصايبو في الدار، وبزاف ديال الحوايج اللي غادي نشارك معكم في هذا الفيديو هذه. دونك قبل ما نبداو الفيديو ما تنساوش تخليو لي لايك وتشتركوا في القناه الا كنتو باقي ما اشتركتوش. بون البنات شوفوا، اول حاجه انا شعري راه مزيت ليا دابا، و هانتوما باش نيت تشوفوا زعما القبل ومن بعد ملي كندير الروتين كيفاش كيولي ليا شعري. بون ها هو دابا فوالا، يعني شويه كنحس بيه بحال اش بغيت نقول لكم، بحال ناشف، بحال ما عرفتش كيفاش نوصف لكم، ولكن مي غادي ندير هذا الروتين هذا اللي كندير انا ديما غادي يبان لكم الفرق. اول حاجه قبل ما نديرو لا ماسك لا اي حاجه ولا قبل ما نبداو الروتين ديالنا خاص الشعر ديالنا يكون فين مشطه بلاش نجيبها. خاص الشعر ديالنا يكون ممشوط مزيان فيه حتى شي تخبيله، باش هكا حتى الماسك ملي كنكونوا كنغسلوه يجينا ساهل باش نحيدوه من راسنا. حيت الا كنا دايرين واحد الماسك ودرناه لشعرنا وما غسلناش شعرنا مزيان كيبقاو دوك الطروفه، ولا كان الماسك فيه شي ريحه ولا هكا شي حاجه كتبقى ديك الريحه في الشعر خايبه واللي كتكون زعما شويه ريحتها قاصحه. بون دابا اول حاجه غادي نحاول نفك شعري مزيان. انا راه ديجا قلت لكم بلي شعري راه مخبل، فوالا غنحاول نفكو. دابا غادي ندوزو الماسك. بالنسبه للماسك اللي كنستعمل انا هو واحد الماسك اللي معروف بزاف، وخصوصا معروف عند الكوريين ولا الشينويين. مهم الشينويين معروف عندهم الماسك اللي هو الروز. كما كتعرفوا الروز المنافع ديالو كثيره بزاف سواء على البشره سواء على الشعر. فانا بالنسبه لي كنستعملو لشعري. هذا الماسك هذا البنات ما كنستغناش عليه انا نهائيا، يعني ضروري قبل من اي دوش ولا قبل من اي حاجه سواء ندير هذا الماسك هذا ولا ندير دي ماسك اخرين اللي كنت كنشارك معكم في الروتين ديال قبل الحمام وبعد الحمام، في الروتين ديال المورنينغ روتين. هادشي كامل غتلقاوه في صندوق الوصف الا كنتو باقي ما شفتوش. خليكم مع هذا الماسك هذا تشوفوا المكونات ديالو كيفاش الطريقه ديال التحضير، وديك الساعه نرجع لكم. بون بالنسبه للماسك عندي هنايا الروز. نتوما تقدروا تستعملوا اي نوعيه ديال الروز زعما متوفره عندكم في الدار. المهم خاص يكون عندنا الروز. هنايا شديتو وزدت عليه تقريبا واحد زلافه ديال الماء وغادي نخليه يبقى مرقد حتى نحسو به هبط لينا مزيان. وديك الساعه نديرو في المونينكس بيان سور ما نديروش الماء كامل، نديرو غير نص ديال داك الماء ونطحنوه مزيان. من بعد زدت عليه هنا تقريبا 2 معالق كبار ديال زيت الكوك. هذا الماسك هذا البنات بلا ما نقول لكم زعما النتائج ديالو على الشعر. اول حاجه كيرطب الشعر وكيخليه هكا مسرسب هابط نيشان. ثاني حاجه الروز عنده بزاف ديال النتائج على الشعر، كيرطب كيغذي، وهو كيتعد من الكيراتين الطبيعيين على الشعر ديالنا. يعني البنات داكشي علاش غادي نقول لكم هذا الماسك هذا تستعملوه قبل من الشاور ديالكم. ديما تستعملوا هذا الماسك هذا وغادي يبان لكم الفرق كبير بزاف، خصوصا البنات اللي عندهم الشعر زعما قوي بزاف وعندهم الزغبه غليظه. هذا الماسك هذا على ضمانتي جربوه وقولوا لي في الكومونتير باش نشوف واش نتوما الناس. دابا غنبارطاجي معكم هكا الطريقه ديال هذا الماسك هذا، واخا راه دار ليا بزاف كيتعقد تكونوا كطحنوه. حاولوا تكثروا من الماء فوالا، كنبقاو هكا بزغبه. بون البنات من بعد ما ابليكيت الماسك على شعري مزيان، خصوصا هنا لي لونغور هما اللي نركزوا عليهم اكثر. انا ما درتش الكونتيتي كثيره داكشي علاش شعري ما طبقتوش عليه كامل. نتوما حاولوا ديروا شويه ديال هكا زعما ضاعفوا شويه الكونتيتي، حيت انا واخا كيك شعري شويه قوي كيشرب ليا اي ماسك كنديرو خصني ندير الدوبل. بالنسبه لهذا الماسك هذا غادي نخليه دابا تقريبا واحد 20 مينوت هكاك بما نجلس نتفرج ولا شي حاجه. راكم عارفين زعما كيدوز الوقت، وديك الساعه غادي نغسلو ونرجع لكم. انا رجعت لكم من بعد ما غسلت شعري تقريبا خليته واحد 20 مينوت بحال هكاك. المهم ما تفوتوش نتوما هاد الوقيته هادي حيت كيبس في الشعر، ولا يبس لكم الشعر غادي يجيكم شويه صعيب باش انكم تغسلوه. دونك دابا غادي ندوزو نهضر لكم على شامبوان باش كنغسل شعري. بالنسبه للشامبوان اللي كنستعمل انا هو هاد الشامبوان ولا بري شامبوان ديال لا مارك تيموتي. فوالا نقرب لكم هكا شويه حيت يلاه غسلت به باقي داير.
مهم هذا هو لو شامبوان ديال تيموتي، صراحه زوين بزاف، غزال. كنت انا مجربه كاع هادو ايربال اسونس هو باش كنغسل انا ديما شعري، ولكن هاد تيموتي هذا ملي جربته دغنيغمون عجبني بزاف، صافي وليت هو باش كنغسل شعري. اول حاجه باش كيعجبني هو 100% ناتورال، فيه هادوك المواد زعما كاملين طبيعيين، هادشي اللي كتبين هما هنايا. وثاني حاجه فيه 300 مليلتر، يعني كيبقى لكم واحد المده اللي زوين اللي طويله بزاف، المده اللي زوينه، واحد المده اللي طويله بزاف. والريحه ديالو البنات ديال هاد الصيف هذا واحد الريحه اللي خفيفه بزاف، وديال بحال النعناع، الزهور، شويه د الحامض، واحد البارفان ديالو زوينه. وكيخلي الشعر، هي اهم حاجه هو كيفاش كيخلي الشعر، كيخلي لينا الشعر بحال اشنو نقول لكم، بحال ملس. هادي باش عجبني بزاف، حيت كاينين دي شامبو اللي كنغسلو بهم كيخليو لينا شعرنا مغزغز، هذا كيخلي لينا بعدا شعري ملس بلا ما ندير ديميلور. عاد ملي كندوزو المرحله ديال لابري شامبو ولا ديميلور، كاين هذا حتى هو ديال تيموتي، خايده زعما هذا نفس لاكام فيهم هكا بجوج. هو البنات هاد الديميلور ما فيهش واحد الريحه اللي مجهده بزاف اللي غادي تبقى لكم زعما في شعركم. الشامبو فيه الريحه، ولكن الديميلور فيه واحد الريحه اللي زعما بارده بزاف، ما غاديش تخلي واحد الريحه زعما في الشعر. هذا حتى هو البنات زوين. اون فوا كنستعملو شعري كنخلي واحد 5 مينوت هكاك ما كنفوتهاش، وكنغسل شعري بالماء بارد. يعني هذه المرحله اللي غادي ناكد لكم عليها ملي ديروا الديميلور، زعما احسن كاع توصلوا شعركم كامل بالماء دافي. بالنسبه لهذا 97% ناتورال، و الشامبوان ديالو 94% ناتورال. يعني هاد لاكام هادي بنات زوينه بزاف، نصحكم تاخذوها، غادي تلقاوها في كارفور مرجان وشعري. من بعد الماسك، شوفوا والله الا هاد الماسك هذا بنات واعر بزاف، غير جربوه على ضمانتي. كيخلي الشعر بحال المهم واحد الاحساس في شكل. ملي غادي تجربوا نتوما تعرفوا علاش كنهضر. نشفت شعري مزيان بالفوطه ومشطو باش هكا الا كانت فيه باقا فيه شي تخبيله ولا شي حاجه نديرو. غادي ندير دابا هاد بديل الزيت ديال لوريال اسف. هاد اسف البنات هو واعر بزاف، نتوما تقدروا تستعملوه على حسب كل وحده وشنو تقدري ديريه قبل من الدوش. قبل ما تاخدي الدوش ديالك كماسك ديريه لشعرك، تخلي الوقيته اللي بغيتي وتدخلي دوشي. تقدري ديريه في وسط الدوش كديميلور، وتقدري ديريه من بعد الدوش باش يحافظ لك على شعرك. مثلا الا كنتي غادي تصايبيه ولا الا كنتي غادي تخرجي لبرا. وثاني حاجه بالنسبه للناس اللي شعرهم عندهم زعما اللي شعرهم جاف بزاف، ننصحكم هذا تستعملوه مثلا يوميا، تستعملوه هنايا في لي لونغور هكا. مع المده غادي تلاحظوا واحد الفرق اللي هو كبير بزاف. دونك انا هذا كنستعملو من مورا الدوش، كندير هكا واحد الكونتيتي تقريبا بحال هكا، و كنقسم شعري فوالا. كندير هكا وكندير هنايا في الاطراف ديال الشعر، ما كنديرش في الفروه ديال الراس، غير هنا الاطراف، حيت راكم عارفين الاطراف هما اللي كيكونوا عندنا محروقين ولا اللي كيكونوا عندنا فيهم لي بوانت، هما اللي كيكونوا زعما شويه متضررين. دونك غادي نديرو بحال هكا شعري، ونبقى ندير واحد بحال شكل واحد المساج، وكنبقى نهبط هكا في لي لونغور كاملين فوالا. هاد بديل الزيت البنات غزال بزاف، وديجا انا زعما راه شوفوا ما بقى لي فيه واحد شويه، يعني ديجا استعملته شحال من مره ولقيت عليه واحد الغاجوطه اللي زوين. باش زوين تاني كيبروتيجي لينا شعرنا من لا شالور الا كنا غنقادوه مثلا بالششوار ولا بالبلاك ولا بالبابيليز. يعني باش هادشي باش كيعجبني انا هاد السيف هذا. بعد غادي نشف شعري بالششوار. ما ننصحكمش ديما تبقاو تنشفوا شعركم بالششوار، غير مره غير دابا حيت كاينه المشعل والكليمه وداكشي، فغادي تضرب البرد الا ما نشفتوش. اما نتوما تقدروا تخليو الفوطه شعركم حتى ينشف على خاطرو، وديك الساعه كملوا ديروا السيروم وداكشي. دونك بالنسبه للشوار هذا بزاف ديال البنات كانوا سولوني عليه في الفيديو ديال روتيني الصباحي، شافوا عندي قالوا لي منين خديتو. هذا كنت خديته بنات من مرجان، بصراحه ما عقلتش على الثمن ديالو بالضبط. هنايا فيه زعما السرعه واش بغيتو بشويه ولا بجد، وهنا فيه الحراره، كاين بارد كاين دافي وكاين سخون. بالنسبه لي انا كندير جوج وكندير دافي، ما كنبغيش ندير سخون وما كنبغيش ندير بارد بزاف، كنديرو دافي وكنشف شعري. بقاو معايا. فوالا هانتوما شوفوا شعري من بعد ما نشفتو بالششوار، يعني ديك لا بريونس كاينه، الشعر هكا هابط مسرح فوالا.
ما عرفاش كيبان لكم انا مدوره وجهي تما وصافي. من بعد ما كنشوفوش شعرنا بيان سور ضروري من السيروم. عندي انا هاد السيروم هذا كريستال ويد الكولاجين والبوتوكس. هذا بصراحه البنات واعر بزاف، وزعما راه التجربه ديالي قريبه تسالي ليا، يعني حتى هذا زوين. وديجا كنت كنشارك معكم بزاف ديال السيرومات، منهم هذا ديال افون. هذا بنات حتى هو نصحكم به، زوين بزاف، غزال والثمن ديالو راه ريزونابل و كيخلي الشعر زوين ما كيخليهش مزيت. هادشي باش زوينين هاد السيرومات هادو. وهذا حتى هو عجبني بزاف على هذا ديال افون، داكشي علاش هو اللي بديت كنستعمل هاد الايامات هذا. دونك كناخذ واحد الكونتيتي اللي تقريبا غير واحد طق 2 مرات، و كنبدا ندير هنايا هاد البلايصات هادو. الريحه ديالو بنات شحال كتحمق، واعره الريحه ديالو كتعجبني بزاف. البنات اللي غادي يكونوا فايتين مجربين هاد السيروم هذا راه غادي يعرفوا الريحه ديالو كي دايره واعره بزاف، وكتبقى في الشعر واحد المده اللي تقريبا كتبقى هذيك في شعرك. بون فوالا البنات، من بعد ما درت ليه السيروم دابا غادي ندوزو نقادو. انا بصراحه غادي نحاول غير نبوكلي شويه هاد القصيصه هادي حيت ما كتعجبنيش هكا لابده، كنبغي نشوفها هكا شويه منفوخه. نخليكم تشوفوا كيفاش كنقاد شعري. بالنسبه للبلاك اللي كنستعمل انا هذا ديال دينوا، ياك دينوا هذا كنت خديته من مرجان 250 درهم هكاك ولا 200. هذا باقي عاقل عليه الثمن ديالو. غير هذا البنات الحاجه اللي غنقول لكم البنات اللي شعرهم تقريبا بحال شعري غادي يدير لكم شي حاجه، مثلا غادي يبوكلي لكم شعركم، غادي يقادوا لكم. البنات اللي شعرهم ناشف هذا ما غاديش يبوكلي لكم شعركم، ما غاديش يقادوا لكم مزيان. من بعد ما قديت القصيصه كناخذ غير هاد السقيبات التحتانيين كاع، وكناخذ شي زغيبه بحال هكا وكنقلبها فوالا، وكتجي بحال هكا مبوكليه من التحت. صافي كنكمل شعري كامل على هاد الطريقه هادي فوالا، زغيبات بزغيبات. وانا بصراحه ما كنديروش كامل، يعني راه كندير غير هذا الشيء القدامي، ما كنقادش زعما شعري ديما نهائيا البنات. راه تقريبا اللي قلت لكم اخر مره قديته في العيد، كنت بوكليتو في العيد الفطر صافي. دونك نديرو هكا فوالا. وهاد البلاك هذا كما نيت قلت لكم، يعني البنات اللي شعرهم بحال ديالي فغادي يجيهم مزيان في المقاده، ملي غتكون كتقاد به شعرها غادي يجيها سهل. اما اللي شعرها خصها تسرحو عاد خصها تبوكليه ما غاديش تخدم لها هذه مزيان. جو بونس انا هادشي اللي على ما اظن نتوما تعرفوا. حاولت نبوكلي غير هكا واحد شويه، المهم ماشي كنبوكلي نيتي باش يبان معيق، غير كنبوكلي هكا باش يجي شويه موج، ما يبانش ثاني هابط هكا نيشان. كيطلع لي انا داك النيشان في الراس، كنبغي كيكون شويه هكا مبوكلي. بالحق هنا دوك البوكليات هكا بزاف ما كيعجبونيش، كيعجبني غير بحال هكا. دونك حنا غادي نكونوا وصلنا لا فان الفيديو ديالنا. ما بيان سور الا عجبكم هذا الفيديو هذا فما تنساوش تخليو لي اللايك ديالكم، لايك وهذا الفيديو هذا الا عجبكم. خليو لي في لي كومونتير الراي ديالكم كيفاش جاكم هذا الفيديو هذا ديال اليوم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. غرو بيزو لكم كاملين.